الفنانة الكبيرة سامية سامي، ايه تقييمك لتجربتك في العمل مع المنتج والمخرج حليم حلمي؟ انت عايز الحقيقة ولا كلام للشو الإعلامي؟ الاتنين لو سمحتي. دمك خفيف. طيب نزل الموبايل أقول لك الحقيقة وبعدين بقول لك كلام الشو الإعلامي وابقى صور براحتك. الحقيقة إن هي كانت من أسوأ تجارب حياتي. لو رجع بيا الزمن مستحيل أشتغل معاه تاني. سبب تمسكك بالعمل مع الأستاذة سامية سامي لأكتر من 10 أفلام. أنا ما كنتش متمسك بيها ولا نيلة. أيوة بس دول 11 فيلم. 12 وأنت الصادق، وكانوا ممكن يكونوا أكتر من كده. يعني أكيد في سر إن الثنائي ده يتعامل مع بعضه طول الفترة دي. هي ممثلة رخيصة بالنسبة لي إنتاجياً وهتوفر عليا، وهي موهبتها على قدها. أنت طالب في معهد السينما، وهقول لك الحقيقة المرة. حلو؟ كويس إنك كلمتيني. طمنيني عملت إيه؟ يرتبط جزء كبير من تاريخ السينما بثنائيات فنية، مخرجين وممثلين، مخرجين وكتاب سيناريو، مخرجين ومصورين. ثنائيات قدمت لنا أجمل الأفلام وأنجحها. البعض منها كان سطحياً مرتبطاً بالعمل والمصلحة المشتركة كعلاقة حليم حلمي وسامية سامي، وآخر كان عميقاً تجاوز حدود مواقع التصوير ليتحول إلى صداقة عمر وأحلام وأفكار مشتركة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن قصة الثنائي الرهيب مارتن سكورسيزي وروبرت دينيرو. مشوار سينمائي امتد ل50 سنة تعاون فيها مارتن سكورسيزي مع ممثلين مميزين، وعمل روبرت دينيرو تحت إدارة كبار المخرجين، إلا أن تواجد الاثنين معاً شكلهما فنياً ليصنعا أعمالاً كانت دائماً ضمن قوائم أفضل الأفلام في تاريخ السينما. تشاء الصدف أن تكون نشأة الاثنين في أكثر أحياء نيويورك عنفاً، ليتل إيطالي. خبرات متقاربة عاشها خلال سنوات التكوين، لكن مع اختلاف أن سكورسيزي فتى الشارع كان يتمنى لو انغمس مبكراً في حياة الثقافة والفنون، ودينيرو أو بوبي الابن الوحيد لفنانين من نخبة نيويورك كان يحن إلى حياة الشارع. I'm gonna tell you one thing, I ain't never going on no retreat. Never. Why do you let those guys get to you? Because they're not supposed to be guys. Hey, listen, that's where you and I differ. What can I tell you? الصدفة مرة أخرى تجمع الاثنين بعد أن لعب دينيرو دورا ثانيا مؤثرا في فيلم مين ستريتس. أدرك حينها سكورسيزي إمكانيات روبرت الفنية، وصنعا سوياً فيلمهما الأشهر تاكسي درايفر عام 1976. Nice talking to you, Travis. Nice talking to you, sir. You're a good man. I know you're going to win. لتتحول هذه العلاقة الفنية إلى صداقة وثيقة، وكما جربا النجاح الساحق اختبرا الفشل المدوي في الفيلم الغنائي نيويورك نيويورك عام 1977. ببساطة لأن الجمهور لم تعجبه حكاية الحب المتقلبة بين المغنية الصاعدة لايزا مينيلي والمجند العائد من الحرب روبرت دينيرو. ليدخل سكورسيزي في أزمة نفسية شديدة، خصوصاً بعد طلاقه من زوجته جوليا كاميرون، ويتفاقم إدمانه للكوكايين ثم يتم إنقاذه من الموت بعد جرعة زائدة. رفض سكورسيزي فيلماً يروي السيرة الذاتية للملاكم جايك لاموتا، لكنه تراجع بعد إصرار دينيرو المستمر ليدرك أن جوهر حكاية لاموتا يشبه قصته الحقيقية. رجل يهبط إلى قاع الجحيم بسبب غضبه المكبوت وشكوكه، ليصبح دافع سكورسيزي لإخراج الفيلم هو فهم شخصية لاموتا وسلوكه المدمر لذاته.
قرر سكورسيزي أن يكون فيلم ريجينج بول آخر أعماله. أراد أن يصنع شيئاً انتحارياً يمثل نوعاً من التكفير عن خطاياه. والتكفير مفردة هامة لفهم شخصيات سكورسيزي السينمائية العنيفة والمعذبة في نفس الوقت. حقق الفيلم نجاحاً جماهيرياً ونقدياً، ونال دينيرو جائزة مستحقة عن أدائه المدهش. رغم أن سكورسيزي لم ينل جائزة عن إبداعه، إلا أن هذا الفيلم أعاد ثقته بنفسه وأرجع مسيرته إلى طريقها الصحيح. وأصبح دينيرو ملاكه الحارس، يأتيه حين يعاني من الإحباط والفشل بمشاريع تحمسه من جديد، مثل ما حدث في فيلم The King of Comedy وكيب فير، ليغدو كل تعاون بينهما حدثاً يرتقبه عشاق السينما حول العالم. Come on, get over here. Turn the corner. What's the matter with you? Yeah. Oh. Whoa. Stop. بدأت ملامح سينما سكورسيزي الخاصة بالظهور منذ فيلمهما الأول كثنائي مين ستريتس الذي أنتج عام 1973. من حيث المضمون نرى تفاصيل علاقة الأبطال المضطربة بالمرأة والدين وأفكار الخلاص وارتباطها بالعنف. لم يكن هذا المشهد موجوداً في السيناريو، إلا أن دينيرو اقترحه على صديقه فأعجب بالفكرة، ولأنه كان قد أنهى التصوير تماماً ظل يلح على منتجه كثيراً ليمنحه ساعتين إضافيتين. وكان على دينيرو أن يرتجل أغلب المشهد مع هارفي كيتل. وحين استضاف دينيرو صديقه سكورسيزي في مهرجان ترايبيكا الذي أسسه في نيويورك، اختار سكورسيزي هذا المشهد بوصفه المؤسس لمسيرتهما معاً. يظهر المشهد مكنون الشخصيات وفكرة الفيلم ليعرف المشاهد كيف كان واقع الحياة في ليتل إيطالي. ارتجال دينيرو ينبع من اعتقاده أن الممثل يمكن أحياناً أن يعرف عن الشخصية أكثر من الكاتب نفسه. أحد النقاد قال إنه ظن روبرت عضو عصابة استعان به سكورسيزي كممثل. في فيلم تاكسي درايفر الحاصل على السعفة الذهبية في مهرجان كان والموجود في قوائم الأفضل في تاريخ السينما، يلعب دينيرو شخصية تريفيس بيكل، مقاتل المارينز العائد من فيتنام والذي يقود سيارة أجرته دون نوم طوال الليل. استطاع سكورسيزي تجسيد السيناريو الذي كتبه بول شريدر بهواجسه الخاصة ليؤكد بصمته وقدرته على تحويل أي سيناريو إلى فيلم ذاتي يعبر عن تساؤلاته وأفكاره، ليحقق هذا العمل نجاحاً جماهيرياً ونقدياً دافعاً بمخرجه وبطله نحو نجومية مستحقة. في هذا المشهد الأيقوني يرتجل دينيرو الحوار بالكامل، مظهراً مدى معايشته وفهمه للشخصية. لم تكن جملة "هل تتحدث إلي" لتصبح واحدة من أشهر الجمل السينمائية لو لم تكن معبرة عن وصول البطل إلى قمة وحدته دون أمل في الخلاص، حيث أصبح أقرب شخص إليه هو نفسه في المرآة.
يعرف الجميع أن سكورسيزي لم يكن راغباً في إخراج ريجينج بول، لكن إلحاح دينيرو هو ما دفعه لذلك. أدرك سكورسيزي أن حياة بطل الفيلم تصلح كمجاز لحياته آنذاك، وأن دينيرو يفهم سكورسيزي وطبيعة أزمته الخاصة، ويرى فيه ما يعجز هو عن رؤيته في نفسه. It was you, Charlie. You was my brother. You should have looked out for me a little bit. في هذا المشهد يتحدث بطل الفيلم مع المرآة، محملا نفسه مسؤولية تدهور مسيرته المهنية. It was you, Charlie. How you doing, Jake? Everything all right? Yeah. هذا الشخص الذي يدخل ليخبره أن موعد فقرته قد حان هو سكورسيزي نفسه. نسمع صوته فقط ونراه في المرآة بجوار لاموتا، حيث يشكل تواجد الاثنين معا في نفس الكادر انعكاسا لذات واحدة. ولد مارتن سكورسيزي في 17 من نوفمبر عام 1942، بينما ولد روبرت دينيرو في 17 من أغسطس عام 1943، وكلاهما من مواليد مدينة نيويورك. بدايات دينيرو المسرحية كانت في سن العاشرة، حين قام بدور الأسد في إنتاج مدرسي لمسرحية The Wizard of Oz. وقد فضل التمثيل على استكمال دراسته، ليدرس التمثيل في عدة أماكن، من أبرزها لي ستارسبرغ's Actor Studio. بينما توجه سكورسيزي لدراسة الأدب الإنجليزي في جامعة نيويورك، ثم درس السينما. تزوج 5 مرات وأنجب 3 بنات، بينما تزوج دينيرو مرتين وله 6 أبناء. قدم سكورسيزي 26 فيلماً روائياً، وعمل على 18 فيلماً وثائقياً، في حين شارك دينيرو في أكثر من 100 فيلم. فاز دينيرو بالأوسكار مبكراً، حيث نال عام 1974 جائزة أفضل ممثل مساعد عن دوره في الجزء الثاني من فيلم The Godfather، ثم حصل بعدها ب6 سنوات على أوسكار أحسن ممثل عن دوره في فيلم Raging Bull. فاز سكورسيزي بالأوسكار بعد طول عناء، وبعد أن فاتته عدة مرات بغير وجه حق كما يعتقد معجبوه، لينالها عام 2006 عن فيلم The Departed. كان حظ سكورسيزي مختلفاً مع جائزة The Golden Globe، حيث حصل عليها 4 مرات، في حين حصل عليها دينيرو مرتين، ورشح لها 9 مرات، والبقية تأتي في حياتهما وحياتكم. Are you talking to me? Are you talking to me? Are you talking to me? عبود حبيبي، مش هنفضل طول اليوم نصور في الجملة دي؟ أستاذ، ده مش أي حد، ده حبيب القلب دينيرو، ولازم الواحد يكون على مستوى الكلام عنه. طب خليك فاكر إن أنا أقنعت ريتا تسيب لك الفقرة دي عشان عارف محبتك لدينيرو. ما تخليش أندم على القرار ده. عيب عليك، ده أنت هتنبهر بالأداء. ربنا يستر. روبرت دينيرو من أنجب تلاميذ مدرسة التمثيل المنهجي، ساهم في تحرير التمثيل السينمائي من أسر الأساليب التقليدية بشكل يضيف إلى جهود ممثلين عظماء سبقوه مثل مارلون براندو، مونتغومري كليفت وجيمس دين. تميز دينيرو بقدرته على إكساب الشخصيات العنيفة حساسية خاصة تجعلها أكثر عمقاً، ليظهر للمشاهد أن ما بها من عنف يخفي شخصيات جريحة ومضطربة، لكنه في الوقت نفسه يترك مساحة للمشاهد ليتفهم الشخصية معه ويفهم أفعالها. من أجل تقديم أداء واقعي، يذهب دينيرو إلى أقصى حد في معايشة الشخصية وتقمصها وصناعة ذاكرة عاطفية لها. Huh? It's gonna get made? We're gonna work for this guy one day. He's gonna be a boss. يعتبر دينيرو البحث عن الشخصية أكثر مشقة من تمثيلها، لأنه يستغرق وقتاً أطول ومجهوداً أكبر. من أجل دوره في فيلم نيويورك تعلم العزف على آلة الساكسفون، ومن أجل دوره في فيلم ريجينج بول تدرب لمدة أشهر على الملاكمة على يد الملاكم جيك لاموتا السابق الذي مثل شخصيته في الفيلم.
خضع دينيرو لتدريب بدني مكثف من أجل اكتساب العضلات للعب دور لاموتا الأصغر سناً، وخاض حوالي 1000 جولة تدريبية ولعب 3 مباريات احترافية فاز في 2 منها. وحين لعب دور لاموتا في سنه الكبير زاد من وزنه 30 كيلوغراما، وهو أمر أستطيع القيام به بسهولة، بس غالباً مش هرجع أخسهم تاني. خلال تحضيره لفيلم تاكسي درايفر كان يصر دينيرو على الاجتماع يوميا مع زميلته جودي فوستر عشان يشربوا قهوة ويجهزوا المشاهد مع بعض. وبعد فترة من الوقت شعرت جودي بالملل من الروتين، وبدأ دينيرو في ارتجال بعض الجمل أثناء البروفات، لتبدأ جودي في محاولة مجاراته في الارتجال أثناء التصوير وتدرك أهمية ما كان يقوم به. خلال تحضيره للفيلم حصل دينيرو على رخصة قيادة تاكسي، وعمل لمدة شهر كسائق تاكسي لفترات تصل إلى 12 ساعة يومياً. وكان يقوم خلال الاستراحات بين تصوير المشاهد بتوصيل ركاب من الشارع، أي حد يلاقيه كان بيوصله ليساعده ذلك على البقاء في الشخصية، بالإضافة طبعاً لدراسته لأحوال المرضى نفسياً وعقلياً للاستعداد للدور. ربما بالغ دينيرو قليلاً في فيلم The Untouchables الذي لعب فيه دور زعيم المافيا آل كابون، حين قام بالبحث عن الخياطين الذين عملوا مع آل كابون وطلب منهم صناعة نفس الملابس المماثلة التي كان يرتديها آل كابون. ومن أجل معايشة الشخصية أصر على ارتداء نفس نوع الملابس الداخلية الحريرية التي كان يرتديها كابون. لكنك حين تشاهد النتيجة النهائية لدوره لن تمانع في المبالغة، خاصة إذا كانت ستؤدي إلى أداء مبهر مثل ذلك. هايل. هنعيد من الأول، الأداء مش عاجبني. You talking to me? Jerry Langford, right? Right. Oh, Morris, please hold on. Jerry. لأكثر من مرة قال سكورسيزي إنه لا يفهم معنى السؤال المتكرر له عن أسلوبه في الإخراج، ولا يجد إجابة محددة له. لكن عشاق سينما سكورسيزي يعرفون الجواب، إنها العلامات المميزة كاستخدام حركة الكاميرا المبطئة سلو موشن في لحظات غير اعتيادية على غرار الاختيارات الحاسمة لأبطاله، والاستخدام الفريد للموسيقى والأغاني، حيث يستعمل أغنيات ذات تيمات رومانسية مع مشاهد عنيفة، أو يتبع اللقطات الصاخبة بلحظات الصمت أو العكس. لكن علامته الفارقة هي قدرته على توظيف حركة الكاميرا بشكل مميز، واستغلاله حركتها السلسة المتصلة عبر مشهد طويل واحد، كما في فيلم Goodfellas، حيث يستخدمها لبيان مدى نفوذ بطله لنسير معه وهو يأخذ كاراً من الشارع وصولاً للكازينو من مدخل خاص بعيداً من زحام من يحاولون الدخول. فترفع الطاولة للأعلى ونسير خلفها إلى نقطة جلوسهما ليتوقف المشهد. في فيلم ريجينج بول نبقى مع جيك لاموتا بغرفة التدريب، ثم تلازمه الكاميرا لحظة بلحظة في رحلة وصوله للحلبة لبدء المباراة دون أي قطع. نقف جوار المدرب نتابع ما يحدث معه في اللحظات الأخيرة قبل النزال، بعدها نسير خلفه مع المساعدين والصحفيين في طريقه للحلبة. في فيلم The Wolf of Wall Street يستخدم سكورسيزي نفس التقنية، ولكن لدمج أكثر من حكاية معاً. تبدأ حركة الكاميرا مع شخص ثم تنحرف عن مسارها مع شخص آخر، نرى تفاصيل جديدة، ثم تعود الكاميرا مرة أخرى لنقطة البداية لاستكمال رحلتها الأولى. Thank you. All right. Keep coming. See, Jimmy was one of the most feared guys in the city. التعليق الصوتي أيضاً من معالم سينما سكورسيزي، يستخدمه لجعل المشاهد يندمج في الحكاية عبر معرفته بتفاصيل لا تبوح بها الصورة. سنرى البطل يحكي الكثير من أسرار عصابته في Goodfellas، أو يحكي عن علاقته بأصدقائه وزوجته في The Wolf of Wall Street.
وفي فيلم كاسينو يستخدم التعليق بشكل مختلف، حيث يقدم كل راو رؤيته الخاصة لنفس الحدث. But here, I'm Mr. Rothstein. I'm not only legitimate, but running a casino. الحقيقة إن هي كانت من أسوأ تجارب حياتي. لو رجع بيا الزمن مستحيل أشتغل معاه تاني. دي الحقيقة. وبالنسبة لكلام الشغل الإعلامي، تقدر دلوقتي ترفع الموبايل. تجربة العمل مع المخرج الكبير حليم حلمي كانت ولا زالت وستظل من أسعد تجارب حياتي. أوتش! حسبي. اتعلمت منه الكتير وعلى أتم الاستعداد أكرر التجربة أول ما يطلب مني ده. أنت قلت لي هتذيع الفيديو ده فين؟ سامي تقول عليها كلام كويس؟ صعب أصدقه. والله فيها الخير، على الرغم ان في اختلافات ما بيننا كتير، لكن في حاجات ما تتنسيش. كان في تجارب ما بيننا وبين بعض. طب ثانية واحدة بس عشان أصور الكلام المهم ده. سامي من المواهب النادرة اللي حفرت اسمها في الصخر واستطاعت انها تبقى نجمة وتستحق انها تبقى نجمة. الو، انت عديت على نبيلة ولا لسه؟ طب كويس، اخر الموضوع شوية لان انا بفكر اجيب سامي بدلها. من حليم حلمي إلى سكورسيزي ومن سامي إلى دينيرو تختلف التجارب والمشاوير ومستويات الأفلام. بعضها مسل ومثير للاهتمام، وبعضها الآخر مؤلم وحزين، لكن ما يبقى من كل ذلك في الوجدان هو الأفلام والمشاهد والعبارات والعبر. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.